about that more a little bit. It's been a tradition. Our contribution in making the world a better place, more inclusive, gender balanced, and participer davantage à votre compétition. في الاول كيكونوا كنديروا بحال دي فلاش انفو ديال كوم كوا باغ اكزومبل ليفينمون فين مثلا فين كتوقعوا ان ليفينمون غيدار واش لا بلاص اكس ولا فين هذا كنشوفوا لي فوت كنشوفوا الناس فين كتوقع ايتترا من بعد كنشوفوا اترافير هذوك لي جون فين غيدار ليفينمون. La médiatisation de l'événement, elle se fait principalement sur la page Facebook. Mais avant ça, il y a toute une équipe qui travaille sur tout ce qui est visuel, tout ce qui est affiche, tout ce qui est visuel pour le Facebook, pour les flyers, pour les affiches, pour l'événement en général. Alors après les préparatifs de قبل donc كيجي نهار l'événement اللي خصنا donc نميدياليزيوه donc احسن ونوصلوا للناس شنو وقع معنا في ليفينمون حيت حنا في لاباج تنحاولوا نحطوا الحاجه دونك يفو كتوقع بالنسبه ليا كورسكول دونك هي واحد البادره طيبه من اجل تشجيع دونك البنات يدخلوا للمجال ديال البرمجه ومناسبه دونك كل سنه كنجتمعوا فيها مع العائله ديالنا في MACM. Pour moi Girls Code c'est une opportunité les filles pour les encourager باش انهم يكوديو. Parce que le marché, que ce soit le marché de travail ou le marché ou les compétitions, la présence de la femme, elle n'est pas aussi importante que la présence de l'homme. Donc c'est une occasion pour encourager les femmes à participer et à être présentes et dire qu'on sait faire ça et qu'on peut gagner le challenge et Le rôle en tant que vice-président, c'est déjà de coordonner entre les membres de l'équipe. Bien sûr que veiller à ce que toutes les tâches données à l'équipe ou au club Linux Party soient accomplies à la meilleure façon possible. Girls Code, c'est montrer au monde qu'on existe et qu'on est capable de faire autant que les hommes puissent faire dans ce domaine. Donc, كما ذكرنا في الاوبنيزم يعني هذه لا 3e édition. فالحمد لله on est très content de l'effectif ديال لي بارتيسيبون دونك لو طو بارتيسيباسيون غادي كيكبر هذه واحد الحاجه مزيانه. Je suis aussi content de l'équipe d'organisation parce que
Je suis chanceuse de travailler avec des comités qui sont responsables et tout. Donc في الأول كانت عندنا une équipe ديال السيستم اللي هي واقفة. من بعد ليكيب سيونتيفيك ولات مزيانة الحمد لله. هذا العام سي ليكيب ميديا اللي حتى هي فيها ان ترافاي اكسبسيونيل ولي فولونتير ديال الهوست حتى هما كانوا بزاف وكانوا كيضحيو معنا بقاو معنا البارح حتى 5 الصباح وتو. نيوموان كيبقى لو غران تشالنج عندنا حنايا سي كو هو لو نيفو سيونتيفيك ديال لا بارتيسيباسيون باسكو لو بوت ديال هادشي كامل هو نطلعوا النيفو ديال لي ستوديون في المغرب باسكو لو رون ديالنا في لا ريجيون عرب مازال ماشي مشرف مازال حنا كنعتبروا في لا 3 كاتيجوري باسكو لا بروميير كاتيجوري هي مصر وسوريا دوزيام كاتيجوري كاينه لبنان اردن تونس حنا كنجيو مع لا 3 كاتيجوري دونك الحمد لله هذا العام عندنا اون ايكيب اللي غتشارك في الورد فاينل غتمشي في شهر 4 دونك جوج ديال الناس من هاد ليكيب معنا واحد جا كوتش واحد معنا في لي جادج ولكن هاد ليكيب ما بغيناش تكون غير طفره بغيناها تكون النتيجه ديال واحد البروغرام يعني يولي عندنا تكوين ديال الابطال واحد لا فاريونت ديال لي كومبيتيسيون دو بروغراماسيون جديده اللي دارت وكيا زعما كاينه مونطر عطات لواحد الفئه من لي زيتيديون يعني باسكو لي زيتيديون بنات ديما كاينه واحد لي بريجوجي سي كو البنات عندهم مع الحفاظه البنات ما عندهمش مع الحوايج دا لوجيك ما عندهمش مع الماط اي لا تبارك الله يعني كل عام كنشوفوا دي زيتيديون تبارك الله اللي كيديروا بلاصتهم مع الدراري يعني اون بارل با دو سولمون غيرلز كوتش باسكو سون دي في مي باسكو زعما ايزون لو ميريت وكنشوفوا انه حتى لي زيكيب اللي كيمشيو يمثلوا المغرب في المسابقه العربيه كيكونوا معاهم ديما البنات والقضيه ديال البورسونتاج البنات في لي كومبيتيسيون دو بروغراماسيون ضعيف ماشي غير في المغرب ففي العالم كامل يعني في 2015 فاش درنا الورد فاينل المسابقه العالميه في المغرب جو مغابيل كانوا 5 ولا 4 ديال الناس كاع باغمي داك لي 128 ايكيب اللي كانوا الرول ديال الجاج كيكونسيستي على انك تفيريفي لي سبميشن ديال الكونتيستنتس كيف كنوريوش بزاف على ماشين وكنديروا اون فيريفيكاسيون مانيوال حيت الناس ما عندناش بزاف كنديروا اون فيريفيكاسيون مانيوال ديال السبميشنز ديال البنات باش كنفيريفي واش داكشي اللي كيعطيو كيماتشيو لي سوليسيون لي بروبليم سيترز كان عندهم اون تيت وكان باش بارفوا يقدروا يوقعوا دي زيرور ماشين ما عرفناش حنايا بالضروره شنو هما لي زيرور اللي يقدروا يوقعوا باسكو سي اون كومبيتيسيون راك عارف ولكن فاش كتفاليدي بيديك كتكون عندك اون ميور سيرتيفيكات جيرلز كود سي اون كومبيتيسيون اللي مزيانه بالنسبه للبنات باش كتحلهم عينيهم على شي حوايج اخرى مابقاش كيعرفوا بحال دابا غير لي كور ديالهم لي موديول كتحلهم عينيهم على شنو كاين شنو هما دي زاكتيفيتي باراسكولار كتحلهم عينيهم على بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي يقدروا يديروا كتقربهم شويه من الدومين بروفيسيونيل كتنمي بليهم دي كومبيتونس اخرين ابار داكشي اللي كتقدر تاخذو في المدرسه و ان ايفينمون سوسيال زوين. On prépare le réseau dans lequel la compétition va se dérouler. On prépare les machines, la partie hardware, les machines. Après, on installe le système d'exploitation et on met à jour l'environnement et on prépare l'environnement de la compétition ainsi que la configuration de la plateforme PC Square qui est la plateforme de judging sur laquelle on se base dans son genre de compétition. En général, دايما l'installation ديال بيتي سكوير ديال اي كومبيتيسيون ديال ام اي سي ام معروف راه تكون تبع واحد نوي بلونش ديك لوطيل اللي ريزيرفيتيه راه ريزيرفيتيه وصافي غالبا احتمال كبير انك ما تمشيش ليلو دونك حيت اون جينيرال لو غران بروبليم كيكون في كوتي لوجيستيك حيت انت كتجي لواحد ليكول او لواحد لونيفرسيتي اللي عاد خصك تحاول تضغط مع ديك المليور او ديك لاصال اللي غتانستالي فيها هذه من واحد الناحيه عاد الريزو اللي غتانستالي فيه سكيف لي ماتيريال كتكون سا بروميير فوا اللي غتكونتاكتا معاه دونك بارفوا كيبقاو يخرجوا لك دي بروبليم اللي هما ما كنتش اصلا نعول عليهم دونك بحق هادشي كامل كيبقى شي حاجه اللي هي فن واخا ديك التماره واخا ديك نوي بلونش واخا ديك قله النعاس كتجي وانت فرحان وعاجبك الحال وفي الاخر ملي كتعلق السكور بورد وكذا هذيك الحلاوه هي في الاخر ديك الكلوزين سيريموني كينسك في كاع ديك التماره.
المشاركة الأساسية ديالي كتنصب في مجال جميع عمليات تسجيل الفرق، ابتداء من الإعلان عن المسابقة مرورا بالتسجيل في النظام الخاص بتسجيل الفرق. هذا النظام اللي كيتبع المسابقة العالمية اللي البرمجة المعلوماتية International Collegiate Programming Contest ICPC، ووصولا إلى تسجيل الفرق يوم المسابقة. أهم مرحلة في عملية تسجيل الفرق هو التأكد من أن الفرق تستوفي جميع الشروط من أجل المشاركة في مسابقة البرمجة المعلوماتية. هو طريقة من أجل تشجيع الطالبات الجامعية على المشاركة بشكل أفضل وبشكل أكبر في هذا النوع من المسابقات، لأن الغياب ديالهم كيحرمهم من عدة فرص، فهي فرصة لا تعوض. بسم الله الرحمن الرحيم. في الجمعية المغربية لعلوم الحاسوب هذه سنين وحنا كنشتغلوا على تظاهرات من هذا الشكل هذا، تظاهرات اللي من شأنها أنها تشجع الشباب على المشاركة في مباريات دولية، تشجعهم على الانخراط في مجموعة ديال المباريات اللي هي حول problem solving، إيجاد حلول للمشاكل بشكل عام. حنا كنستعملوا الحاسوب، ولكن اللي يعرف يحل المشاكل باستعمال الحاسوب ويعرف يحل المشاكل بدون استعمال الحاسوب. الجمعية ديالنا من 2014 وهي كتشتغل، نظمت البطولة العالمية ديال هذه البرمجة الإعلامية باستعمال الحاسوب، وكل سنة كنظموا مباراة وطنية، وهذه المباراة الوطنية تفرعوا منها مجموعة ديال المباريات محلية أو جهوية. وجيرلز كود هي واحد المباراة بشكل خاص، لأنها مباراة اللي نشأناها باش نشجعوا الطالبات على المشاركة في واحد المجال اللي كان حكر على الطلبة الشباب الذكور. والآن الحمد لله في هذه النسخة الثالثة ديالنا، والأعداد ديال الطالبات اللي كيشاركوا في استمرار في ارتفاع، كيشاركوا من مجموعة ديال المدن المغربية. الدورة هذه وصلنا ل 15 مدينة، وصلنا ل 23 مؤسسة، المؤسسات فيهم مدارس مهندسين، فيهم كليات، فيهم مدارس حرة إلى آخره. والحمد لله حتى المستوى ديال المسابقة ولا المباراة في تزايد وفي ارتفاع، في تحسن. كنلاحظوا بأنه المشاركة كمية وكذلك نوعية. جيرلز كود هو واحد المغامرة بديناها هذه 3 سنين. قلنا خصنا نديروا شي حاجة باش نحتفلوا باليوم العالمي للمرأة، وفي نفس الوقت بغينا نكثروا العدد ديال الطالبات اللي كيشاركوا في المسابقة. كان لينا واحد شويه ديال الحظ في سنوات سابقة انه كيشاركوا في فرق اللي فيهم غير البنات، وقلنا علاش لا هاد الفرق بحال هكا ما نكثروا منهم. فبالتالي قلنا غادي نبداو بواحد المسابقة اللي خاصها غير بهم، نزيدوا نشجعوهم، وان شاء الله من هذه المسابقة راه كيطلعوا المسابقة الوطنية وكيكون عندنا اعداد اكبر واكثر ديال الفرق اللي كلهم فتيات. هذا من ناحية. من ناحية اخرى اليوم هذا المجال ما بغيناش يبقى حكر غير الاولاد على الاولاد. اللجنة العلمية ديالنا اللي كتقترح المسائل وكتقترح الحلول الى اخره، هذه الساعة كلها اولاد. ويمكن طبعا انه من هاد الفتيات اللي كيشاركوا في جيرلز كود انهم تكون عندنا واحد اللجنة اللي فيها فتيات كذلك.